بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. حميم. Ha Mim. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. The revelation of the book is from Allah, the exalted in might, the wise. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. Indeed, within the heavens and earth are signs for the believers. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف فيه بأمره ولتبتغوا من فضله
الذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا